نوجد معكم واحد الطويجن ساهل ماهل بسرعة، تشهيتو وقلت نوجدو ونشاركو مع الاصدقاء. خليكم مع طريقه التحضير. شنو غنحتاج في هذا الطويجن؟ بطبيعة الحال واحد شوية ديال الزيت نباتيه. غنضيفو عندي واحد الطريفات ديال الدجاج على الاشخاص اللي عندكم، راه كيجي تيوجد بسرعة وكيجي غزال. صافي، غادي نضيف فوق منه شوية ديال البصله. انا ديما تنخدم غير يديا، لهلا يخطي علينا ليديدات. غناخذ واحد جوج ديال فصوص ديال الثوم، غنحكهم من فوق هاد الدجاج. سبحان الله العظيم، الطاجين كما درتو له كيجي لذيذ. صافي، غادي نحك هاد جوج ضريسات ديال الثوم من فوق منه. واللي ما بغاش يدير لا دجاج لا لحم ماشي مشكل، انا عندي داك الطريفات قلت نديرهم. صافي، ها نتوما كما كتشوفوا. دابا غادي ندير التوابل. عندي هنايا واحد المعلقة صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، واحد شوية ديال الملحة، وغنضيف واحد شوية ديال القزبر اليابس، هي قليل من القزبر اليابس. وغنضيف واحد مطيشه محكوكه. هادشي كله علاش مطيشه والبصله وداكشي كيطلقوا الماء، انا غندير واحد القليل ديال الماء، غير شي شوية. هانتوما كما كتشوفوا قليل من الماء، شي شوية، باش غادي نخلط هاد الشيء التوابل، حيت اصلا فاش غنكونوا كنطيبوه بطبيعة الحال راكم عارفين اي طاجين ملي كنبغيو نطيبوه كنبقاو نميلو من فوق النار وكناخذوا المريقه من هنا وكنديرو هكا. تنفسد بالنسبة للمبتدئات، صدقوني تيجي ساهل وما تصدعوش راسكم معاه، ودغيا كيوجد دغيا بسرعة. صافي، ها نتوما كما كتشوفوا. دابا شنو غادي نضيف هنايا؟ غادي نضيف واحد شوية ديال القزبر والمعدنوس، معلقه ديال القزبر ومعلقة ديال المعدنوس. انا ديما عندي القزبر والمعدنوس كنديرهم في المجمد كما كتشوفوا. شي نهار نشارك معكم كيفاش كنصوب هذا القزبر والمعدنوس، كيبقى في ال congélateur ما كيخسر ما حتى شي حاجة. صافي، من بعد ما درت هذا الشيء غادي نقبط القرعة. انا كنقطعها على هذا الشكل هذا، كما بغيتو تقطعوها قطعوها. غنضيفوها على الطويجن ديالنا. تبارك الله، واخا الطاجين تيبان لكم صغيور، ولكن راه هادي يوكل 3 ديال الاشخاص ولا 4. داك البصله وديك مطيشه كلها تطلق لنا الماء، وتنديرو غير داك شوية ديال الماء باش الطاجين تيجي تبارك الله قد الدجاج قد الطياب ديالو. دابا غندوز باش غادي نديرو الملوخية من فوق هادشي. ها نتوما كما كتشوفوا انا عندي الملوخية في المجمد، كتبقى ليا على طول العام، كنقيها وكنغسلها وكنديرها في المجمد باش كتجيني ساهله. انا غادي نقبط الملوخية وغنديرها عاوتاني من الفوق بهاد الطريقة. كنتمنى الرؤية تكون واضحة لكم. هانتوما عشاق الملوخية، انا ما كتخطانيش العام كامل، ما كتخطانيش الملوخية العام كامل. ملي كتكون موجودة كنصوبها وكنديرها في المجمد، ما كتخسر ما حتى حاجة وكتبقى محافظة على اللون ديالها. كنتمنى الرؤية تكون واضحة لكم. راني مريضه، حلقي شوية مشدود، ما كنقدش نغوت. تنتمنى هاد la vidéo يعجبكم ويلقاكم بصحة جيدة. صافي، دابا ان شاء الله شنو غادي نديرو؟ غادي نضيف واحد شوية ديال الزيت البلدية من الفوق، حيت راه حنا درنا الروميه. دابا عندي هنايا داك، خديت بصله كبيره، نص درتو من التحت، ودابا هاد الطرف اللي بقى ليا غادي نديرو من الفوق باش ما غنضيفش الماء كاع. صافي، نضيف هاد الطريفات د البصله من الفوق، تتجي لذيذة وهي صحية بالنسبة لهاد البرد. فعوض ما نضيف الماء غنضيف البصله. واللي عنده شي مزيوده ولا شي حاجة يديرها عاوتاني من الوسط. صافي، دابا هو فاش كيكون كيطيب هاد الطويجن كنبقاو ناخذوا الماء بالمعالقه وكنديرو في الجنيبات. هانتوما غنحاول، ما عندي لاش هاد البصيله غتبقى، كنحاول كنديرها من الجنب. وهي البصله ملي كتكون في الطاجين كتجي معسله غزاله. هانتوما كما كتشوفوا لقيت هاد المزيوده غنديرها هنا. صافي، هنا واحد القطيره د الماء غنزيدها غير من الجنيب هكا، غير قطيره، هانتو شوية. صافي، دابا غادي ندوز، غادي ندير الطاجين ديالي فوق النار باش ما نطولش عليكم. الطياب راه معروف، ومنين غادي يبدا يغلي ليا الطاجين كنقبطوا الطاجين من الجنيب وكنقبطوا معلقه وكنبداو نهزوا المريقه من هنا ونخويو على داك الخضيره باش داك التوابل كاملين كيتلبسوا لنا فوق الخضرة. صافي، دابا غادي نديرو فوق النار ان شاء الله، وغادي نرجع معكم باش نشوفوا الطاجين ديالنا والنتيجة النهائية ديالو. كنتمنى هاد la vidéo تعجبكم، وراه ساهل هاد الطاجين وما نكونش ثقيلة على قلبكم، وما تنساونيش بالدعم وال partage، والعواشر مبروكه، والله يخلينا ويخليكم على خير. منين غيوجد ان شاء الله الطويجن غادي نوريكم كيفاش جا ان شاء الله. كما كتشوفوا هاد الطويجن ديالنا، راه قلت لكم واخا تنديروا غير داك القطيره د الماء راه كيطلق الماء مع البصله ومطيشه وداك الشيء. انا درت له جوج ديال الطريفات د الليمون مصير، واللي ما بغاش ما يديروش. هاد الطريقة اللي قلت لكم قبيلة، كناخذ المريقه من هنا وتنبقى كنسقي بها من الفوق. صافي، باش داك التوابل اللي درنا لتحت راه كلشي تيشرب التوابل، كلشي، لا القريعه ولا البصيله ولا. هانتوما بهاد الطريقة. صافي، غادي نخليه شي شوية يزيد يتقلى، وغادي ان شاء الله نقدمه لكم. هنا وريتكم. صافي، كنبقاو ناخذ من هنايا بشوية بشوية وكنسقيو. صافي، راه غيزيد غير واحد شوية وغادي نطفي عليه. ها النتيجة النهائية ديال الطويجن ديالنا، كنتمنى يعجبكم وبالصحه والراحة.